وايد يسألوني عن اللون الأخضر اللي بالبطاط، هل هو فعلا سام ولا هي إشاعة؟ الجواب أن لما البطاط يتعرض حق الضوء سواء بالحقل أو بالتخزين بالمطبخ تتكون مادة الكلوروفيل اللي لونها أخضر. المادة هذه مو سامة، لكن مع تكون الكلوروفيل هم تتكون مادة ثانية اسمها سولانين، هي مادة ما لها لون لكنها فعلا سامة، وإذا تم استهلاكها بكميات كبيرة وايد ممكن لا سمح الله تؤدي إلى الوفاة. ومن رحمة الله سبحانه وتعالى إن لما تتكون السولانين تكون مع الكلوروفيل الأخضر، فعلامة التحذير موجودة. وعلامة ثانية إن طعم البطاط في هالجزء يكون مر. إنزين، شنو نسوي إذا لقينا البطاط فيه اللون؟ إذا كان الجزء اللي فيه اللون صغير ممكن نقصه ونستخدم الباجي، لكن إذا كان جزء كبير من البطاطا أخضر لا، لازم نقط البطاطا كلها. ولازم ننتبه لما نخزن البطاط بالبيت يكون في مكان بارد شوية